نحن الأبطال، براءتنا هي أحلى ما في هذا الكون، وطفولتنا هي أغلى ما أهداه الله إلى الأبوين. نحن الأطفال، براءتنا هي أحلى ما في هذا الكون. نحن الأطفال، براءتنا هي أحلى ما في هذا الكون، وطفولتنا هي أغلى ما أهداه الله إلى الأبوين. نحن الأطفال، براءتنا هي أحلى ما في هذا الكون. مكان ننزله تغمره أمواج المرح، في كل فؤاد أيدينا قد رسمت ألوان الفرح. في كل مكان ننزله تغمره أمواج المرح، في كل فؤاد أيدينا قد رسمت ألوان الفرح. كحمام أبيض تلقون، كفراشات وعصافير، أعطينا العالم بهجته أحلى من أنسى ما فيه. نحن الأطفال نحييكم ونقول سلاما وأمانا. نحن الأطفال نحييكم ونقول سلاما وأمانا. من حق الأطفال عليكم أن يلقوا حبا وحنانا. من حق الأطفال عليكم أن يلقوا حبا وحنانا. من حق الأطفال حياة تبدو رائعة كالأحلام، ما يداهمهم فيها لا هم يكون ولا آلام. نحن الأطفال، براءتنا هي أحلى ما في هذا الكون، وطفولتنا هي أغلى ما أهداه الله إلى الأبوين. نحن الأطفال، براءتنا هي أحلى ما في هذا الكون. ولنا أن نحلم أن نسعى كي نجعل عالمنا أجمل. ولنا أن نزرع آمالا في الحاضر أو للمستقبل. ولنا أن نحلم أن نسعى كي نجعل عالمنا أجمل. ولنا حق في أن نحيا عمرا في الحسن كفصل ربيع، كالزهر الضاحك في حقل وبلا بؤس وبغير دموع. ولنا حق في أن نحيا ونقول إذا شئنا القول. ولنا حق في أن نحيا ونقول إذا شئنا القول. فنقول لمن أحسن شكرا، ونقول لمن أخطأ كلا. فنقول لمن أحسن شكرا، ونقول لمن أخطأ كلا. العلم الطيب مطلبنا، فلتفتح أبواب العلم. والعدل الأجمل غايتنا، فلتغلق أبواب. أرواح طاهرة وقلوب تحيا بالفطرة، الله تعالى أبدعها فتبارك ما أعظم أمره. نحن الأطفال، براءتنا هي أحلى ما في هذا الكون. نحن الأطفال، براءتنا هي أحلى ما في هذا الكون، وطفولتنا هي أغلى ما أهداه الله إلى الأبوين. نحن الأطفال، براءتنا هي أحلى ما في هذا الكون. الأطفال، براءتنا هي أحلى ما في هذا الكون.
مع حضراتكم دقيقة حياتي على أطفال أصيل. شكرا لك. أتمنى الأحباب هيا بنا بأول في هذا الحل وبستان وأزيد الوقت مدينة المنصورة، مرحبين بسادة ضيوف الأحباب في مكانهم. مسابقة فقط أعياد الطفولة ونبدأ هذا البرنامج بمدارس كل المنصورة بيبري الغابة السعيدة Thank you.
فيها خير برضه، الشر والظلم لو طلب جناحه بيخلي الدنيا خراب والناس تحس العذاب. كملي كملي حكايه حبيبي، يعني احكي الحكايه. بدايه عايزين نعرف كل حاجه من البدايه للنهايه. ايوه عايزين نعرف كل حاجه. اخبار الارض ايه دلوقتي؟ اكتب ده اتفضلي. طبعا تعرفوا ملك الغاب. ايوه عارفينه، اسد الغاب، وكل الناس طبعا عارفينه. اسد الغابة قرر يطلع بره الغابة يحتفظها من الاعداء، وانقياده يطول على شعبه، واتدعم لغني الكركب دي وابتدى يأذي اهل الغابة. عشنا على يوم بها تكبير.
Thank you.
يفضل الملك الأبد يبقى الجند اللي بأدعى والقدوس بكل خيابة انت اللي يفضل يتحدى يفضل الملك الأبد. كل الدمار والخراب اللي احنا عاملينه ده وبرضه مفيش فايده الاشجار وقطع لها ما يحتوش يلعبوا فيها خد الاكل كله لما يشبع طعمه اعمل ايه اكتر من كده اعمل ايه اللي يفكر ينام I'm not afraid.
تعلم هو الراي والكل معاه يبقى كويس تعلم هو الراي والكل معاه يبقى كويس واحنا واقفين له انشاء طابق زياده الراي Thank you.
مطنطين انا لحم وعظم مش مطنطين
كل ده بسبب صرفات حقوقها من يده. طب احنا ممكن نكون مع بعض ومحدش هيقدر علينا ولا احنا كتير بعض. انتوا ثلاثة بس وهم كتير قوي. اسمع كلامي مش هتنزل حاجة، خليك هنا ثواني ولا هتكلموا عن الصراحة. طب انا ما قدامنيش اي حل تاني. اخويا الدور الابيض هيتسبب في موت ويخلي الحيوانات المختلفه تاكلها. اه الحاج يا ابويا، اه الحاج يا ابويا.
كل الحياة اللي بتنسى عليه ويعرفوا مكانك ويكلوك. والثاني كان هيخلص لأكبر درجة كامل وجبت أجوز من قلة الأسفل. يعني أنا أنقصك من موت مرتين. إيه ديري بتتسبب في موتي؟ أنا إزاي؟ أصل أنا هموت وأكلك. أنا ما اتكلتش النهاردة. أنا أوكلته لو ما أكل الثور الأرض. Hey,
بتسمع كل صباح طول ما دينا في الدماغ طول ما دينا في الدماغ Thank you.
فرحتوني يا ولاد وفرحتوا بالاطفال حضرتك. فكرتوني بايام زمان. ومات عليك. انت عارفين يا ولاد؟ انت عارفين يا ولاد لما تغير انا خليت هتقول ايه؟ خليت هتقول ايه انتوا؟ انا خليت هتقول معلم ربنا حققني ايه؟ وبقيت معلم وخرج من تحتيك يا رجال. انا بعرفتهم انا بعملتهم اللي منهم دكتور ومهندس واللي منهم كمان طيار. تعالوا يا رب يا ولاد. نعم يا انتوا. كل واحد يحكي يفكر ويقول لي يا بنتي ولا ايه؟ قولي لي يا بنتي. انا نفسي Thank you.
ما تعرفوش مين يا ولاد. مين يا جدو؟ في مصر وفي الحضارة وفي التاريخ. أيوة أيوة مصر. Oh,
Yeah.
واول حاجه في حقنا اختيار الام الصالحه اللي هتبقى في يوم من الايام ام الصدق ام العظيم المؤمنه والمصدقه. وتاني حق من هو الصدق الاسم يا اخوان، والاسم هيلاد نصور يا ام، ده عنوان في نتيجه اسمه يرد عليك سعيد فرحان، وهو عتيسه تكون فرحان. شويه درع شويه رحمه شويه عزيمه، يبقى للرجال الشجعان. الاب والام للطفل الصغير محتاج يقول زي ما بيسمع ويقلد الافعال، واحنا بنعمل غلط ونقول قدامهم دول لسه عيال، وهم بيقلدوا اجيال ورا اجيال، يا ريتنا ما نرتكب اخطاء امام الاطفال. والمدرسة يا دنيا فيها كل شيء جديد، فيها المعلم يعلم الغنى ويزيد، إن كان معلم رحيم القلب حر رشيد، هيعامل الطفل بالحزن بلا تهديد، يأتي لبيته ودرسه يبقى درسه فيه، إن العطا يا معلم، إنت مغناه، إنت مربي عظيم، إنت رسول العلم والناس، أوعى تحاول ولادك في الفصول أشرار، الطفل وإنت جميل، واجهها يا بسام فيها من الحنان والعلم. الذكي عايز ونقل تصحصحه في البيت، واستبدادات المفاتيح وتبني عليه، والضغط والضغط يبكي جارته يبكي، والاكل والراحه يفتح له الطريق. بيوتنا لازم تعاون ضغط مدارسنا، نفلح ولادنا وتعالى يا سلسله الرسمي، ونبني اجيالنا بفهمنا وبصدقي، والطفل يكبر اما وظيفته يفتح او ظني يفرقني، ويعمر الارض ويبنيها مهندس. اللي يربي الصغير يرتاح وهو كبير، ربي على الحب والاخلاص والتدبير، يصبح مربي شريف عنده قيم وضمير، ياخد قليل ويعطي من جهوده كتير، ويبدي بالروح بلاده في ساحه التحرير. عيد الطفوله ده عيد الطفل والاموال.
جديد وكمان هدايا. الحقيقة المشكلات اللي بتقابلنا كأطفال محترمين. أيوة
لسع لسع واللبنة الحلوة الصفر الطفولة الطفولة أحلى أيام الطفولة. كل فرحان على الكاميرا حاله دور مع دلت الأمول يا جمالة الفول اللي بيقول مواله والنهج الأول هلال فرحان بأصل وجمال وطعم أخطار ورود أشكال والطول لو ملعب الأطفال نفرح بالمريح ننفخ لبديل يلا يا أطفال من الطول وانا وتفريح يلا يا أطفال. Ah!
الايد. يلا يا اطفال علم طوال لاغلى العيد. ده يوم من السنه للسنه اسم الاطفال يبقى كل السنه. في كل مكان ننزله تغمره أمواج المرح.
الحضر سمت ألوان الفرح في كل مكان تنزله تنظره أمواج المرح في كل فؤاد.